واه والله الا منعش ومبرد وبارده، راه عرفتكم كلشي كتعرفوها، ولكن خصني نديرها لكم بالطريقة ديالي. بسم الله. عندي لتر ديال الماء، 600 غرام ديال السكر اللي كان سكر سنيد هذا القلب اللي كان، 4 ديال الحامضات معصورين، معلقه كبيرة ونص ديال السنيده الحامضه، هذاك البولي كتشريو ب5 دراهم ديال النكهة ديال الحامض، غادي ندير جوج مشات، غادي نخوف الخليط ديالي مزيان. هانتوما السكر هو بارد، غادي نزيد ليه 4 لتر ديال الماء، هادي فيها 5 لتر، زدت منها لتر وبقات ليا 4 لتر هنايا، نزيدها كلها. لتر ديال الحليب، العسل ديالنا هو وجد. اش اللي خصو؟ خصو ضروري يبرد، على الاقل يبات ليلة وحده في الثلاجة. علاش؟ باش العناصر اللي كاينين فيه ينسجموا بعضياتهم ويعطيونا واحد العصير منكن. ها العصير ديالنا هو برد. بسم الله. براد مع راسو نيت. ها راني ندوقو هادشي كي داير. بسم الله. بسم الله. والله الا اسم على مسمى، الا قالوا باردة باردة.